على هذا المستوى ومبروك عليك اللقب. شكرا شكرا. والله ما فهمتك. بخاف مو اني تتاكد خاف غيري خاف مو اني هم يضربون كل دفاتر وسيارات مونيكات كله مظلل اربيل يا بعراقي ما عندنا سيارة نعيش. ما في جبن. طبعا ما راح تلقى فيه جبن، ما في جبن لأن هالجبن ما يحطون زيادة طبعا. عمي ليش هيجي؟